وأعظم سبيل في الدعوة أن تدعو الناس إلى التوحيد. التوحيد أولا نؤيميا توحيدية خارطني توحيد أو ترى زنغان نؤيا زنغوارت توحيد نبينا صلى الله عليه وسلم ساستمرت قول شواهدا تتوحيد لا إله إلا الله باروا تطرفواتي يباريوم نبينا صلى الله عليه وسلم تيون جواسناغا توحيدي بتشاتي هورا باندا أرون برواهدا التوحيد نؤنت يجوا التوحيد يكون في هوريوا نبينا صلى الله عليه وسلم التوحيد يتوت خارط سيبراج أمباروات تشرك أستنقوت سيبراج سيابارر أمباروات نبينا صلى الله عليه وسلم نبينا صلى الله عليه وسلم التوحيد يكون تاندو هونوا هودا تشرك أستنقوكم أما كاسا نقص نوعيسيهم نقص تهاري سيهبهر نقصنا نان عليك عبروس تسيبهر وهي عبروس نعبدانينك نبينا صلى الله عليه وسلم وهي وماي هنوا باندا بالسلطانون أني تحققوا بفتح بوهي مينا بوهي عبادة سوا سسسي أمبروات نبينا صلى الله عليه وسلم التوحيدين يتوت خارط بهاني بايبور تشرك أستنقوت بهاني بايبور النبينا صلى الله عليه وسلم سنة هاهتن أنبياء هنا مياه هاهتن أتمركي نؤيا سنة إما هنا سنة هنا هاهتن النبينا صلى الله عليه وسلم أمت وارتنها سلفنا صالح وايفتيون بروا وهي سن إما هنا مياه هنا وادا باند حكمة يولد زنغا بإم زنغان أو رميهن الله باريو آت مسلمة توحيدها هنا هن بهرا تشرك أو أهن بهرا تالله إني عند زنجي هران فرمس وليو إبريو برا إهران فرمس تالله إني أي سوريه باستمرهن دعاء إبادة هنا هاستمرهن بهرا تالله إني عند زنجا أصليفتو يويت فكأدها هاستمرهن بهرا دعاء الله بهني أي هرا هاستمرهن بهرا الله يفرج برا بهرا ومس أو رمية جهنم صدا أو أهن وارتلها أتات زنجا قلتهم كان بيناموا بشر كفرش أهن بهانا الصلاة بها هنا هن بهانا الصومانية بها هنا هن بهانا وهي أخلاقنا وهي بها هنا هن بهانا كذا بشر كفرت على مها أتارنا وتهن دوامس الله سبحانه وتعالى أسين أكون من هاي تيبر كذا الله تبارك وتعالى أوت أهون يتنتندا بنا أمران آخر أهداعيو أجرانا الشيطان نطال لنا سلطان راه كبايته تندا التوحيد الرنج أهي وهم دمو سفرته تندا توحيد انش أهي وهم دمو باه أميها سوسواسب تيتون تيتورا جواتي ساوه كبايته تندا انفنيه وهنا فريته تندا النبينا صلى الله عليه وسلم ما انش أه التوحيد انش أخرى انش أه تشرك أستطوق انش أهن تهمكتو أهداعيو الله بتهراك مسادرانا هي هر تهراكو تهودا واسا الله بتهراكو بهاني نفسها يتهتان دهنا تهراكو تهودا أجهه بهتان دا نفسها بهنا هنا بهن أورا كسرها أنها عسى الله بهنا يورين دا التوحيد بهتان دهنا وبهنا بهاني الله باريو كهم كتو صوادرنا هي سوى نبينا صلى الله عليه وسلم مياه ونجوهان أقوى سوى نبينا صلى الله عليه وسلم سنة أتانده هراقوى تبدأ أستنققوى أبدأ متطلد أستمرقوى أبدأ من النت أرغاق تاوتقوى وبدأ ما يريكو له واسل نبينا صلى الله عليه وسلم هاهبا نوات هم الله وهم يقت أمن واسل هاهبا نوات فهم كتو درنا هي واسل الله تيا أمرواتا أتهن يتوتان دا الله أمرتان واها أستمرتان وهي نبينا صلى الله عليه وسلم سنة باستمرت وهنا مهنا أغنيهان كهودا بوهي بحرين بوهي مياني أسلس بوارت وهي مكرباوند سب باننا وهي زنغا ناتي نمنيوا بوهي أخلاق نرى تاننا نبردنا نمنيوا أنا دنيا نش أنا تاندا زك نمنينو نتنا نسنينوا نعجزنيوا تقول هنا نجان باركنا نانينوا الله الدين يتوي واها وارتناها باتي تا الله الدين تيتنا تاندا جن زك نمني نشأني بعثر يتفقدنا لدا ويم دم بالله الدين بمسارتها يقولي تيتنا تاندا زك نمني يتفقدنا لدا سناتي نمني دي بايتاندا الله الدين توت يتفقدك مؤمنو التوحيد زنقادرنا هو السنة زنقادرنا هو الله تعزش تادرنا هو بسنة ما هين هو تاندا دعواتين أتاسو الله وهم يمرنا هو سو دعوة هو توحيد جلس هناها جاد باروا سوي هروايد جبك هو توحيد يسوت فراتان بتوحيد ما تسقوا ورتنا هندا أوه زنقاستمروا سو مهورا ساستمروا صلاة استمروا صومنا استمروا الله ينوم تأنويا الله قطعة أصفراريا جنة زوجنا سادة استقوقيا باتي التوحيد باندرا بدعوة هاكس جلس هون تانو بنبينا صلى الله عليه وسلم دعوة كس جلس أنا براها بتين إذا مينا ندامها سنة جلس بأخلاق أهون ندامها سنة والجن وأن يجعلنا ممن اعتصموا بحبل الله جميعا